بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بنستكمل بمثال توضيحي، مثال عن الديزاين. فبيقول لك simply supported beam of grade 50 steel، يعني الف yield بتاعه بيساوي 50 KSI is laterally braced كل at 4 foot interval. هو ما اداناش اللينث بتاعها زي ما هنشوف، بس هو بيقول لك انه في lateral bracing، ولما بيجي بيرسمه بيحط له اكسات كانديكيشن ان هو في لاترال بريسنج. يبقى الكاميرا مثلا ممسوكه من الاول والاخر، ولاترال بريسنج كل 4 فوت. If the beam is subjected to uniformly factored bending moment 270 فوت كيبس LRFD، يبقى هو هنا ادانا الفاكتور، ضرب البندنج مومنت وخلص المعاملات بتاعته، سواء كان 1/10 ام ديد 1/6 ام لايف، وجمع كله وادانا التوتال كساميشن اللي هو 270 فوت كيبس LRFD او 180 فوت كيبس ASD، اللي هو الطريقه الثانيه في التصميم اللي هي الالابل ديزاين سترينث ديزاين. هنا ادانا السي بي يساوي 1 اوريدي. في المسائل بدي في حاله السي بي يساوي 1 اللي هي المسائل الاولانيه. فعايز determine the lightest adequate W shape، عايز اخف قطاع W، يعني عايزنا ان احنا نروح للاي اي اس سي تيبل اللي فيه سورتنج للزد اكس، فنختار القطاع اللي هو اقل وزنا. نمرة 2 the W shear with the minimum allowable depth، والقطاع اللي هو اقل depth مطلوب. يبقى احنا عندنا دلوقتي لو تصورنا ان عندنا الكاميرا دي سمبلي سبورتد، وانها فيها بريسنج 4 فوت، وبنكتب المعطيات بتاعتنا جريد 50، وعندنا ام التيميت LRFD 270 فوت كيبس، وعندنا ال 180 اسد اللي هو ال 180 فوت كيبس، والاف يلد بتاعتنا 50 KSI. احنا دلوقتي زي ما اشتغلنا في المرات السابقه، احنا محتاجين زد اكس عشان نقدر نختار القطاع. عشان نجيب الزد اكس بناخد الام التيميت اللي هو مديها لي. نبتدي الاول بحاله ال ار اف دي، وبنقول القانون بتاعنا المعروف ان فاي نومينال، فاي ام نومينال، فاي بيندنج في ام نومينال لازم تكون اكبر من او تساوي الام التيميت. وبالتالي الزد اكس هي عباره عن مضروبه في الاف يلد بتديني الام نومينال. بنتصور انها في مرحله البلاستيك، يبقى عندي 0.9 اف يلد زد اكس اكبر من او يساوي ال 270 اللي هو مديها لنا. يبقى بنجيب الزد اكس ان احنا نقسم، نقول ان زد اكس بتساوي 270 على 9 على الاف يلد اللي هي في الحاله بتاعتنا 50. لكن بما ان الام التيميت 270 فوت كيبس، وانا عندي الوحدات الثانيه بالباوند بير انش، فلازم اضرب ال 270 في 12 عشان احولها الى فوت، من فوت كيبس الى انش كيبس، والانشات تروح مع بعض فيطلع لي الزد اكس ب 72 انش تكعيب. بنبتدي بنروح للجدول، بنشوف زد اكس قطاع للدبليو تكون ازيد من ال 72 انش كيوب. زي ما هنشوف مع حضراتكم اللي هو تيبل 3.2 دبليو شيب سيلكشن باي زد اكس، ده موجود في الاي اي اس سي، والاف يلد 50 حسب ما هو مدينا. لكن اذا كان الاف يلد اقل من كده فانا ممكن احل المساله وبس واستفاد بالجدول الزد اكس، وبعدين وانا بحسب النومينال اروح ضارب ومعدل في قيمه الاف يلد حسب ما المساله بتديني. الزد اكس بتاعتنا 72، هنختار 73 اللي هي اول واحده في القائمه اللي هي دبليو 16 في 40، لان اللي تحتيها هيبقى الوزن بتاعها اكبر، فدي تعتبر موجوده في البولد باللون الغامق اللي هي اقل يونت ويت في الجروب اللي جاي تحتيه. بتبتدي من 73 وتنزل ل 66 و6 من 10. الارقام اللي موجوده دي احنا نقدر من الاول في حساباتنا زي ما شفنا في الجراف بالقيم اللي موجوده،
نقدر نوصل لهذه الارقام ان شاء الله، وهنتاكد منها زي ما هنشوف مع حضراتكم كمان شويه. بس انا محتاج ان انا احسب الفاكتورز الاثنين اللي هو ال بي وال ار، وقارنهم بالبريسنج اللي هو 4 فوت. نشوف البريسنج، لو البريسنج 4 فوت اقل من ال بي في حاله السي بي بيساوي 1، لو البريسنج ده جاي هنا يبقى الام نومينال هي الام بلاستيك، اروح ضاربها في الفاي بعد كده واقدر هيبقى القطع بتاعنا نشيك عليه. لو ال بي بين الاثنين يبقى في الحاله دي لازم ان انا احسب هي موجوده فين، واحسب ال بي وال ار، واجيب اجيب الام نومينال من المعادله دي، وبعدين في الاخر ارجع اضربها في فاي اذا انا هحسب ال ار اف دي. اذا ال بي اكبر من ال ار تبقى قصه تانية بتخش في الباكلينج. احنا محتاجين نحسب ال بي. ال بي حسب المعادله اللي اتفقنا عليها ان هي ار واي في 300 على جذر اف فيلد. الاف فيلد بتاعنا بعد ما اخترنا الكاميرا دبليو 16 في 40 اللي هي موجوده في اول القايمه، برجع بعد كده للجدول اللي هو 1 1 1 1 ده بيدينا البروبرتي بتاع القطاع دبليو 16، واروح معلم عليه هنا الجزء الثاني من الجدول اللي عنده الاون ويت بتاعنا 40، محتاج الاس ومحتاج الزد ومحتاج الار واي اللي هي اقل ار يعني عندنا اكس وواي اكس. الار هنا بتاعت الاكس 6.63، الار واي اقل 1.57، وبالتالي الباكلينج بيحصل في الاتجاه بتاع الواي لاترال. يبقى انا محتاج ان انا اخد 1.57 اضربها في 300 على جذر الاف ييلد، يبقى عندي 1.57 في 300 على جذر اف ييلد جذر 50 هديني 66.6 انش. تمام. بما ان هو بيديني مساله 4 فوت بقسمها على 12 لان الفوت بيساوي 12 انش هيطلع 55. يبقى في المساله دي عندي البريسنج اكبر من سوري ده ال بي. ال بي 55، انا عندي البريسنج 4، يبقى انا في الزون الاولاني اللي هو بين الزيرو والال بي. يبقى هنا ال بي 55. بما ان ال بي اللي هي باكلينج لينث اقل من ال بلاستيك يبقى السكشن از كومباكت وموجود في الجزء الاولاني اللي هو ده، انا شغال في الحته دي، وبالتالي الام نومينال بتاعتنا بتساوي اف ييلد زد اكس. يبقى الاف ييلد زد اكس عندي الاف ييلد 50 والزد اكس ده انا جبتها من الاول الجدول اللي هو 73، وبعدين اروح عشان اجيب الفاي في الام نومينال اروح ضارب التسعة من 10 في 50 في 73، ده بيديني بالانش كيبس. ارجع بعد كده اذا حابب بقسم على 12 بحوله 273 75. انا عندي دلوقتي كان مديني في معطيات المساله انه كان 270 فوت كيبس. احنا بعد ما جبنا النومينال لينث اثبتنا ان الفاي ام نومينال 273 75 من 100 ان هي اكبر من ال 270، وبالتالي يبقى القطاع هنا سيف. يبقى هذه الكاميرا حليناها بطريقه ال ار اف دي لما كان البندنج مومنت بتاعها الالتيميت جيفن ب 270 وكان البريسنج 4 فوت، اداني ال بي بتساوي 55. ال بريسنج اقل من ال كابيتال بي، وبالتالي طلعت سيف. هنشيك الخطوه الثانيه بالاي اس دي. الاي اس دي هو مديني المومنت 180 فوت كيبس، نفس المعلومات مش هتختلف كتير. ال بي هو نفسه اللي انا حاسبه اللي هو 55، بس بدل ما انا بقول فاي ام نومينال هنقول ام نومينال على لامدا. اللامدا بتاعتنا اللي هي 1.67 لامدا بتاعت البندنج،
واحنا قلنا قبل كده انه الفاي، العلاقة بين الفاي واللامدا ان انت لما بتضربهم في بعض بيساوي 1.5. فاحنا عندنا الفاي ب 0.9، لو قلنا 1.5 على 0.9 هيديلك 1.67. يبقى عندنا العلاقة ام نومينال على لامدا اكبر من او يساوي الام اللي هي ال 180. فيبقى الام نومينال بتاعتنا اللي هي المعروفة الاف يلد زد اكس، الاف يلد 50 وزد اكس 73. يبقى 50 في 73 على 12 عشان احوله لفود كيبس، برجع اقسمه على 1.67 هيديني 182 و13% فود كيبس، اكبر من ال 180 فود كيبس اللي هي المعطاه بالاي اس دي، وبالتالي هذا القطاع بيكون سيف. الموضوع اللي جاي ان شاء الله ان هو هيغير في البريسنج، يعني بعد ما وصل للقطاع دبليو 16 على 16 على مضروب في 40، لو كان البريسنج 4 فوت هيبتدي يخش في موضوع اخر، وهو ان يزود المسافه بتاعت البريسنج ويشوف هو في انهي كاتيجوري، ويقدر يحسب النومينال ثرينس لهذا القطاع. شكرا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.